بسم الله. يا عيني يا عيني، هذا هو رز الحليب اللي على كيف كيفك. اول شيء بدنا نص كاسة رز حبة قصيرة منقوع ومغسول، وهلا بننزله على النار مشان نبلش عملية السلق. بسم الله. نزل عليهم كاسة ونص مي من نفس الكاسة اللي نقعنا فيها الرز. بسم الله. وهلا مجرد ما تغلي المي بنغطي وبنخليه ينسلق على نار هادية لحتى تستوي حبة الرز كثير منيح. اذا لاحظتوا ضفنا ضعف كمية المي اللي بنطبخ فيها الرز بالعادة، لان احنا هون بدنا نسلقه سلق. ومن بعد ما تاكدنا انه رزاتنا استووا كثير منيح، بسم الله. طبعا طبيعي انه يكون ما ناشفين على الاخر لان كنا عم نسلقهم سلق. بنجيب لتر حليب ويفضل يكون عالي الدسم. بسم الله. وبننزله من فوق بهالشكل هذا. ومن بعد ما ضفنا الحليب نستنى عليه شوي لحتى يدفى. وبنجهز معلقتين نشا كبار. بسم الله. وبننزل عليهم شوية حليب وبنخلط كثير منيح لحتى يذوب النشا. بسم الله. طبعا مهم كثير انه ندوب النشا بمي او حليب بارد، ما بصير نضيفه فورا على السخن لانه بكتل. وهلا بنجيب النشا وبننزله هيك شوي شوي ونبلش بنحرك. بسم الله. وطبعا مشان ندسم حليباتنا بزيادة بنضيف عليهم كريمة. بسم الله. طبعا اكيد ما بننسى نحلي معلقتين سكر. بسم الله. واهم شيء لحتى ينجح معنا رز بحليب لازم نتم نحرك كثير منيح مشان ما يشوط معنا الحليب. طبعا كل هذا على نار هادية. نتم نحرك هيك لحتى يغلي الحليب كثير منيح ويسمك قوامه معنا. والله هلكوني بهالشوبات. تعي تعي استني عني شوي، تعي لك بدك تاكلي على الجاهز. والله اذا بحرك شوي بتطعمينا بالاخر بساعدك. خلص تعي حاكي يقول لك عندي اطيب معلقه رز بحليب. معلقه؟ لك شو بدك، زبديه كاملة؟ بدها زبديه كاملة. وهيك اكلتنا صارت جاهزة. بسم الله. تم علينا نضيف بس اهم واخر مكون، بنضيف معلقه كبيرة من ماء الزهر. بسم الله. وهي تضاف حصرا اخر شيء مشان تم محافظة على طعمتها. نعطيه تحريكه بسيطة هيك، وهيك صار عندنا جاهز. ابو شوفوا لي القوام اللي بياخذ العقل. بسم الله ما شاء الله. سلام. من حلاوة الرز بحليب بناكله بالشتاء وهو سخن مشان ندفى، وبناكله بالصيف وهو بارد مشان نبرد. بس هذا لا يعني اذا نحن بالصيف ومشوبين ما ناكلنا واحد هيك سخن على الريحة الطيبة. بسم الله. تعال عندي انت، تعال. الله الله. وهلا مخليهم شوية 10 دقائق برا لحتى تخف حرارتهم ويرتاحوا، وبعدين بندخلهم على البراد. وهيك رز بحليب عنا صار جاهز. تم علينا بس نزين بشوية فستق حلبي. بسم الله. على قلبك ان شاء الله. شو وين حصتي او بالاحرى معلقتي؟ يلا ليك يلا، ما هي نسيانك، وهي احلى صحن لك. ايه. قولي ما عم زبطك. شو هي مرضى يعني انا بعتبرها؟ ايه معلش اقل منها يعني. رهيب، منظر ببرد القلب حتى من قبل ما تذوقه.